جوهرة FM، جوهرة FM، الدنيا وما فيها. احنا في البلاتو نتاعنا نستقبلوا امير الاغنية التونسية اللي عمل البوم على حريم السلطان. ما نعرفش المدة دي فما برنامج مسلسل جديد نحكيو فيه بعد شوي. نور، اهلا وسهلا ومرحبا بك في استوديو جوهرة FM. يعيشك يا عبد السلام، merci beaucoup، merci beaucoup. بالحق تحس اللي فما عيد حب، خاصة كي في خاصة كي تقرب انت شوية الميكرو. لا، انا نقرب الميكرو على الاخر، اصحاب انا وياه الميكرو. كل ما تمشي تشري حاجة من السوق نهار الجمعة ولا السبت، معناها disons تتعدى تسمع هبليه يا مدام. كريم الغربي، اهلا وسهلا، مرحبا بك في استوديو جوهرة FM. مرحبا بكم ونشكركم على l'invitation هذه ونشكر اللي يسمعوا في جوهرة FM. ومدامات اللي هبلوهم كيفاش؟ قل له هبليه بالحب، هبليه بالاحمر. تقبل défi. انت تحكي على القبول ومحبه الناس في ال domaine artistique، وانت ممثل كوميدي، تقدر باش تكون معنا juste بعد اقل من 10 دقائق في rond-point بورا بورا، juste باش نعبروا الناس على محبتنا في micro spécial. ما نعرفش كان تقبل ولا défi هذا. باش خرجك من الاستوديو، من الاخر خرجك في الاستوديو في كرهبه sympathique برشا. الكرهبه هذه راهي انتيكا مقربطه كلها بالمناسبة دي نتاع Saint-Valentin، ونشوفوا محبة الناس. نتستي est-ce que يسمعوا كريم الغربي راه موجود في rond-point بورا بعد اقل من 10 دقائق، يكونوا موجودين ولا لا؟ normal كريم تقف في ال rond-point، اسمع، تحسب لي coach. لا، سمعوا اغنية ال permis برسمك. تحط ال permis معناتها normal، دور على اليمين، دور على اليسار، باش الناس الكل يدوروا معاك وتبدا هبلي هبلي تحب انت، كل واحد فهمت، والناس الكل هبلي في rond-point بورا بورا. في rond-point بالي روح. معنا كريم الغربي، احنا juste خرجنا توا من قدام local جوهرة FM، ماشيين direction rond-point بورا بورا باش نعبروا للناس على محبتنا. وكريم الغربي اللي قبل معنا ال défi. كريم، زعما تقول انت نخلطوا احنا لل rond-point اليوم ولا غدوه؟ والله خويا نحب نشكر اللي يسمع فينا الكل، وانا خويا خايف حاط في قلبي خدمنا لرواحنا، وان شاء الله في حكة السردينه اللي راكبين فيها ان شاء الله نوصلوا في اقرب وقت، وان شاء الله لاباس ونضطر تجبد رغم هذا الكل والتحديات، وان شاء الله باش نفوزوا به ال défi. بس الدنيا حيه. ما هو انت تمشط توا ومن بعد تغني، واش قولك؟ Bonsoir. انا je suis seule، donc قلت على الاقل je reçois ma première rose من عندكم انتم. احنا كيما وعدنا راه مش مجرد وعد، وعدنا باش نعطيك الورد ونجيلو له وعطيناك الورد. وهبليه بالحب ولا راجلك هبليه حتى في المال. تهبل كريم في ال défi هذايا وتاخذ تربح الورده الشهيرة في الكرهبه. نحب نشكر الناس الكل اللي جات، وبالحق معناها هذايا حاجة صافي، معناها بالحق حاجة. عندي سؤال. نحب نشكر المستمعين الكل نتاع جوهرة وسوسه بالذات، وانا اول مرة نخرج معناها باش نعمل spectacle وبديت من سوسة. يعطيكم الصحة. هبلي. زيد هبلي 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 هبلي. انا كان يخطبك توا واحد، شوف الفرقة والمغنيين ونور الشيفا وبيت النوم اهم حاجة اهم حاجة من عندك. فهمت، ندبر لك، عندي اصدقاء normal، وحتى الساله في سوسة في جنان خديجة سيدي، اكثرش من هكا. انا نوعدك توا اخونا فيصل ياخذ الساله. هذايا وعد شرف، وعد شرف. عسل في الكونغو ان شاء الله. عسل انا ماشي. انا عملت شكون عاود لنا الرقم عاد؟ 73 275 800. المستمعين نتاعنا الكل راه بحذانا هايف. طفله مزيان. هايفة مش هايف. هايف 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 حذانا هايف، طفله مزيان، عينيها حلوين، شعرها حلو، عندها كرهبه، كرهبه مش particulière، كرهبه كرهبه هذيك بالعشيه، هذيك الكرهبه فيها pare-brise، الكرهبه هذيك راديون، معناها كرهبه وعندها ورده، الورده منها دبدوب، منها ورده، منها ورده spéciale ياك نتاع جاكي شان، تعمل ورده حسن، وعندها شقاشق في يديها، وعندها خوات، وعندها ضحكه مش normale، ولابسه jupe mini. لابسه jupe. مهم détail هذاك مهم. تعرف الطيب، تعرف تعمل اومليت، تعرف تعمل سلطة خضراء، تعرف تصمت عظمه. جاك شو اسمه الكوكيز هذاك، كثرش من الكوكيز، قالت نطيب الكوكيز، نعملوا الكوكيز للصباح، باش نقتلوا كوكيز باش نعمل. مش تهبلوا بالكوكيز، يعني اللي يحب الكوكيز يطلب راهو بالحق فرصة واخر كعبه، راه ما عندناش كمية محدودة خويا. عمل لي عليه خويا، عمل لي عليه الزواج ليا انا شوي. نور شيبة محلانا، نور شيبة، نور شيبة. حسيت روحي على الجلسة بربي. لا هذا الفيديو هذا حاجتي بيه خاطر باش نحطه على ال page نتاعي. نحب صاحبي يخطب لي انا، صاحبي كريم نحبه برشا، نحبه برشا. لا كريم الخطاب كيما نجيب الخطاب الله يرحمه، فهمتني؟ نحبه برجولية. عاون خوك، عاون صاحبك، نعرف صاحبي معلم وفي الكلام. خويا بحذانا طفل وليد معناها ما عندكمش فكرة قداش هو معني، راهو حسوا مش ما تسمعوش، قد يغني من الحشمة خاطر يقول غني عاقل مش نبكي، قد متربي تعرف ونظيف قبيلة واحد معناها يلم في البونتا بتاع السيجار دخل الاذاعة لقى بونتا قبله في الشارع برا، لا ما عندناش جوهره نظيفة. قال كيف قرابة ارب واحد ناقص نضر عديه الكياس كي جا داخل، مراة كبيرة تعرف مسكينه راهو انسان متربي على الاخر، انسان physiquement ما نحكيلكمش عليه، شعره اصفر عينيه زرق تعرفوه، فهمتني؟ فهمتني؟ صوته باهي. تصور انت واحدة تاخذ نور شيبة معناها تبدا من السياسة هي تقضي وتغني، هو تقضي ويغني لها، هي تدوش ما عادش تغني، خويا نحينا لك لفت على الغناء تبدا تغني وتدوش، انت تدوش وش يهمك؟ هو يبدا يغني من الصاله يبدا قاعد يغني لك، تبدا طيب وهو يغني، وجو باهي ورقيق وحساس وفين. انا كان جيت مرارة راني خطبته معناها. عايشك عايشك تبارك الله عليه، عنده شوية حاجات هكا معناها تصير في normal عادي، عنده معناها كل يخرج باربع نساء مع بعضهم، عنده الكذب فهمتني، يكذب ياسر يقول لك معناها انا كذوبي من اللي جا 2000 3000 جا من اللي دخلت قال لي 2000، يا انت فيها فنان راك معروف يا خويا، من 2000 مقاينه خويا باش الكرهبه خلي الكرهبه نزل ال lavage باش عنده شوية تكحيف، مش مشكلة، اما قلبه كبير، قلبه كبير، قلبه كبير. جوهرة FM، جوهرة FM، الدنيا وما فيها.